سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم الصديقة ديالي دخلت السلعة ديال الصيف. صراحة des chemises واعرين، داكشي classe de classe. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. كاينين les chemises بحال هاد الشكل هذا، كاينين هاد الشكل هذا، كاين السراول الواسعين. هانتوما البنات كاينين هاد les chemises هادو ديال l'écran، كاينين الكسيوات ديال الصيف. هانتوما كيف كتشوفوا معايا كاينين فيهم الالوان والاشكال. اللي بغات شي حاجة مرحبا. كاينين هاد الكسيوات هادو، كاينين هاد الكسيوات هادو حتى هما. اللي بغات البنات تجي مرحبا، اثمنه جد مناسبة والصراحة شي حاجة في المستوى، تتلبسيها بوحدك تتلقاي راسك انت اللي لابسه هاد الموديل، انت اللي لابسه هاد ال design، شي حاجة غزاله. هانتوما البنات كيف كتشوفوا معنا، هانتوما البنات كاينين حتى الشيلان، كاينين كولونات، كاينين البنات حتى هاد الكولونات، هاد الموديل هذا اللي كيبغيو كولونات ديال الشبكة. كاينين هاد les deux pièces هذا، تيشورتات وكيلوط، كلشي كاين البنات عند الاخت كبيرة. مرحبا بكم. اللي بغات شي حاجة راه اثمنه جد مناسبة وحويجات غزالين، كاينين جليلبات، كاين كلشي. مهم اللي جات لهنايا ما غتلفش، وداكشي اللي كتقلب عليه غتلقاه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى نكون خفيفة على قلبكم والفيديو ديالي ما يكونش ثقيل، ونتمنى يعجبكم ان شاء الله. والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله، ومرحبا بكم.